مشاهدي ومتابعي قناة تازا انفو، نقدم لكم الحصيلة الوبائية لفيروس كورونا بجهة فاس مكناس منذ بداية الجائحة، أي منذ تسجيل الحالات الأولى للإصابة والتي كانت في 18 من مارس 2020 بجهة فاس مكناس، والتي تم تأكيدها مخبريا بمعهد باستور، كذلك بالمختبر الوطني للإنفلونزا والفيروسات التنفسية بالمعهد الوطني للصحة بالرباط، حيث وصل مجموع حالات الإصابة بكوفيد 19 بجهة فاس مكناس إلى ما تم يوم السبت 22/8/2020 إلى 7789 حالة إصابة مؤكدة. وقد جاءت على النحو التالي: مدينة فاس تتصدر القائمة من حيث عدد الإصابات 5041 حالة إصابة، نسبة التعافي منها وصلت إلى 91.9% من مجموع حالات المصابة، أي ما يعادل 4693 حالة شفاء. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 321 حالة، أي بنسبة 6.36% من مجموع الحالات. أما فيما يخص عدد الوفيات فقد وصل إلى 87 حالة وفاة، أي بنسبة 1.72% من مجموع الحالات المصابة. في المرتبة الثانية تأتي مدينة مكناس بتسجيلها 834 حالة إصابة منذ بداية الوباء، نسبة التعافي وصلت إلى 70.74% من مجموع الحالات المصابة، أي ما يعادل 590 حالة شفاء. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة الصحية 221 حالة إصابة، أي بنسبة 26.49% من مجموع الحالات. عدد الوفيات فقد تم تسجيل للأسف 23 حالة وفاة بالمدينة، أي بنسبة 2.75% من مجموع الحالات المصابة بمدينة مكناس. في المرتبة الثالثة تأتي صفرو ب 596 حالة إصابة، نسبة التعافي وصلت بها إلى 57.8%، أي ما يعادل 345 من مجموع الحالات. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 242 حالة إصابة، أي بنسبة 40.6% من مجموع الحالات. أما فيما يخص عدد الوفيات فقد تم تسجيل بمدينة صفرو منذ بداية الوباء 9 حالات وفاة، أي بنسبة 1.5% من مجموع الحالات. في المرتبة الرابعة على المستوى الجهة تأتي مدينة تازا. تازا تم التسجيل بها منذ بداية الوباء ببلادنا 469 حالة إصابة، بنسبة تعافي وصلت إلى 32.8%، أي ما يعادل 154 من مجموع حالات الإصابة. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 310 ديال الحالات، أي بنسبة 66.1% من مجموع حالات الإصابة. أما فيما يخص عدد الوفيات بمدينة تازا فقد وصل إلى 5 حالات وفاة بالمدينة، أي بنسبة 1.7% من مجموع الحالات. فمدينة تازا رغم العدد المحدود للتحاليل المخبرية لكوفيد 19 في هذه الأيام، خصوصا يوم أمس السبت حيث ضرب الفيروس بقوة، حيث وصلت الحصيلة إلى 70 حالة إصابة، أول مرة بمدينة تازا تسجل في هذا العدد من الإصابات. المهم، منذ أبريل الماضي والكل يجمع أنه كحل استباقي يجب إحداث مختبر كوفيد 19 وبشكل استعجالي وإمداده بالموارد البشرية الكافية، كذلك لتفادي التأخر في نتائج التحاليل نظرا للضغط الكبير الذي يعرفه مختبرين فاس ومكناس. وهذا التأخر يمكن أن يساهم في ارتفاع عدد المخالطين، وكذلك محدودية التحاليل يمكن أن تساهم في معرفة غير دقيقة بالنسبة للإصابات بالإقليم. لكن السؤال يبقى مطروح: إلى متى ستتم الاستجابة؟
أعود معكم إلى الحصيلة والمرتبة الخامسة التي احتلتها الحاجب بتسجيلها 272 حالة إصابة منذ بداية الوباء ببلادنا. نسبة التعافي بها وصلت إلى 80.1%، أي ما يعادل 218 من مجموع الحالات. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 52 حالة إصابة، أي بنسبة 19.1% من مجموع الحالات. فيما يخص عدد الوفيات بالحاجب فقد تم تسجيل حالة وفاة، أي بنسبة 0.73 من مجموع حالات الإصابة بالحجب. في المرتبة السادسة تأتي تونات سجل بها 174 حالة إصابة منذ بداية الوباء ببلادنا. نسبة التعافي بها وصلت إلى 44.25%، أي ما يعادل 77 حالة شفاء من مجموع الحالات. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 94 حالة إصابة، أي بنسبة 54% من مجموع الحالات. فيما يخص عدد الوفيات بإقليم تونات فقد تم التسجيل بها 3 حالات وفاة، أي بنسبة 1.7 من مجموع الحالات، رحمهم الله جميعا. في المرتبة السابعة تأتي بولمان بتسجيلها 169 حالة إصابة منذ بداية الجائحة ببلادنا. نسبة التعافي بها وصلت إلى 49.11%، أي ما يعادل 83 حالة شفاء من مجموع الحالات. بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 84 حالة إصابة بنسبة 49.7% من مجموع الحالات. عدد وفيات إقليم بولمان حالة وفاة بنسبة 1.1% من مجموع الحالات. في المرتبة الثامنة تأتي مولاي يعقوب، تم تسجيل بها 144 حالة إصابة بنسبة التعافي وصلت إلى 45.1%، أي ما يعادل 65 حالة شفاء من مجموع الحالات. أما بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 79 حالة إصابة، أي بنسبة 54.8% من مجموع الحالات. فيما يخص عدد الوفيات بإقليم مولاي يعقوب فلم تسجل أي حالة وفاة والحمد لله منذ بداية الوباء. في المرتبة التاسعة والأخيرة تأتي إفران بتسجيلها 90 حالة إصابة، نسبة التعافي بها وصلت إلى 70%، أي ما يعادل 63 حالة إصابة من مجموع الحالات. أما بالنسبة لعدد الحالات التي توجد تحت المراقبة العلاجية 26 حالة، أي بنسبة 28.8% من مجموع الحالات. فيما يخص عدد الوفيات بإفران تم تسجيل حالة وفاة واحدة، ونتمنى الشفاء العاجل لباقي الحالات. كانت هذه آخر مستجدات وإحصائيات وباء كورونا بجهة فاس مكناس منذ بداية الجائحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.